دلفين شوف صوتنا دلفين يا عمي دلفين شوف شوف يطلع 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 شوف طلع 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 فوق المايه فوق المايه شوف شوف فوق المايه جيب جيب لك اللي جاي نمسكه ما يمسك نكتبه ونحطه في قارب وريه خلاص وريه البشر وريه مسخه البشر بعدها خلاص قانون جديد على فكره هنا المنطقه اذا حبيت تنزل انزلوا عادي دلفين احنا حنروح هناك ما في سنوركينج ها بس يا شباب هذا سنوركينج اي دونت وانت تو جو سنوركل دي وانت شوفوا هناك شوفوا هناك خليه يروح سنوركل تحت في كساره وفيها خلاص الدنيا تنزل سنوركل هنا ما في قروش صح يا ياسر هذا بحر والله ياسر حيسنكر لوحده شوف حتى انا دخل كسرات دخل كسرات دخل كسرات ذا البغل هو يدري عارف ايش قاعد يسوي شوف دار ذا دخل نفسه انزل معاه جيب والله نفسه انزل معاه بس خاف يهجمون عليه يا شيخ ما يهجم انا خايف قرش دولي اما تخيل انت شايف قبيله ماشيه دلفين ولا قرش؟ ها؟ دلفين ولا قرش؟ دلفين ها؟ سعد؟ احسبه قرش دلفين ولا قرش؟ والله احسبه قرش دلفين ولا قرش؟ كاميرا طب انزل وريني ارموا اخوكم انا ما احب تتبات الا لما تنزل انت انزل مين؟ لا انا ما ابغى انزل ياسر انزل عفوا زي الكورة هذا كلمة بحر يا احمد